بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، وارزقنا علما نافعا رضيا مقبولا يا عفو يا كريم. تعليقي على متن العقيدة الطحاوية للعلامة أبي جعفر أحمد بن سلامة الوراق الطحاوي المصري رحمه الله. وقد وقفنا على قوله: والعرش والكرسي حق. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللمسلمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: والعرش والكرسي حق، كما بين الله تعالى في كتابه، وهو جل جلاله مستغن عن العرش وما دونه، محيط بكل شيء وفوقه، وقد أعجز عن الإحاطة خلقه. ونقول إن الله تعالى اتخذ إبراهيم خليلا، وكلم موسى تكليما، إيمانا وتصديقا وتسليما. قوله رحمه الله: والعرش والكرسي حق، كما بين الله تعالى في كتابه. العرش هو أعظم المخلوقات، وهو الذي خصه الله جل وعلا بالاستواء عليه، وقد جاء ذكره في غير موضع في القرآن الكريم: ذو العرش المجيد. والعرش تمجد الله بأنه صاحبه ذو العرش المجيد. والكرسي جاء ذكره في آية الكرسي: وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما. وكلاهما حق، أي حقيقة، لا خيال ولا مجاز. وقد انحرف في هذا طوائف، فمنهم الصوفية والباطنية، فعندهم العرش عرش على قلوب الموحدين، حتى إن أحد هؤلاء في تفسيره الإشاري عفى الله عنه، وهو شيخ الإسلام الهروي أبو إسماعيل عبد الله بن محمد الهروي الأنصاري، توفى عام 481. وجدت في تفسير له في قول الله جل وعلا: الرحمن على العرش استوى، قال: استوى على عرش قلوب الموحدين. وهذه من إشارات أهل التصوف التي تبعد معاني كلام الله عن مدلولها وعن ظواهرها إلى إشارات يتخذونها باطنية ولمعاني أخرى. والعرش هو أعظم المخلوقات وهو سقفها. قد جاء في وصف الجنة في كلام النبي صلى الله عليه وسلم، قال: إذا سألتم الله فسألوه الفردوس الأعلى من الجنة، فإنه أعلى الجنة ووسط الجنة وسقفها عرش الرحمن، وقبب بيده هكذا صلى الله عليه وسلم. ومنه تفجر أنهار الجنة. والله قبل استوائه على العرش كان في العلو، إذ الاستواء صفة فعلية مرتبطة بمشيئته، والعلو صفة ذاتية ملازمة لذاته أزلا وأبدا لا تنفك عنه. ولهذا قسم العلماء الصفات إلى قسمين من حيث تعلقها: فصفات ذاتية متعلقة بذاته لم يزل متصفا بها أزلا وأبدا لا تنفك عنه، كحياته جل وعلا، وسمعه وبصره ووجهه وذاته وعلوه وكلامه. وهناك صفات فعلية مرتبطة بمشيئته، كاستوائه ومجيئه وغضبه ورضاه وكرهه
وحبه وبغضه، هذه صفات فعلية يفعلها إذا شاء ولا يفعلها إذا لم يشاء. ولهذا استواء الله على العرش لم يكن إلا بعدما خلق المخلوقات، خلق السماوات والأرض واستوى على العرش. ثم استوى على العرش في 6 مواضع جاءت في القرآن. في الموضع 7 الرحمن على العرش استوى، وكل مواضع ذكر الاستواء فيها إثبات للعرش، فيها ذكر للعرش بإثباته. وصفات الله الفعلية مرتبطة باختياره بمشيئته. كلام الله ينتابه الأمران: نوع الكلام صفة ذاتي، وأفراد الكلام صفة فعلية. تكلم بالتوراة بعد صحف إبراهيم، وتكلم بالزبور بعد التوراة، وبالإنجيل بعدها، بالقرآن بعدها. والكرسي جاء في إثباته القرآن في آية عظيم آياته، آية الكرسي: وسع كرسيه السماوات والأرض. وجاء ذلك في السنة في غير ما حديث. فمنها حديث أبي ذر رضي الله عنه: مثل السماوات السبع وما فيهن إلى الكرسي كدراهم 7 ألقيت في ترس. والترس هو الحفرة الصغيرة أو ما يتترس به المحارب. اللغة تتناول هذا وهذا. الحفرة الصغيرة اللي تحمل الخبرة من الرجال 9 فأقل. ومثل الكرسي إلى العرش كحلقة من حديد ألقيت في فلاة من الأرض. وش النسبة؟ لا تبلغها العقول ولا الحواسيب. والله فوق العرش لا تخفى عليه منكم خافية، سبحانه وتعاظم وتعالى وتقدس. فإذا كان خلقه لا يحاط بهم، لا عظيم في عظمته كالعرش، ولا دقيق في دقته، ولا حقير في حقارته، فكيف تتطلع القلوب والأوهام أن تدرك صفاته وأفعاله بل وذاته الجليلة سبحانه وتعالى. وقد اختلف أهل السنة في المراد بالكرسي، وهذه كما أشرت اختلاف اجتهادي في مسائل متعلقة بالعقيدة. سبقها خلاف في ماذا؟ ذكرناها في رؤية من لمن؟ رؤية النبي عليه الصلاة والسلام لله، هل رآه بعيني رأسه أو بقلبه؟ ويأتي اختلاف ثالث في من؟ في الشهادة للمعين بالجنة والنار. هذه مسائل اجتهادية لا تطير في خشومكم فتكون هي معقد الولاء والبراء والحب والبغض والتبديع والتعديل. ويسعكم يا طلاب العلم ما وسع علماءكم الكبار. لا تفتاتوا على أهل العلم. زماننا هذا زمان افتيات على أهل العلم فيخطئون ويبدعون، ما يدرون أن فلان فيه كذا، يعني هم ما دروا، وان دريت نفخك الشيطان بما عندك من أثارة في علم، حفظ آية وآيتين وحديث وحديثين. أن دريتهم ما دروا، أنت فطنتهم لم يفطنوا. هذا افتيات على أهل العلم، ومنه وأعظم منه الافتيات على ولاة أمر المسلمين. فما زال الجهل يدربي بصاحبه حتى استعظم نفسه وافتات على أولي الأمر علماء وأمراء. مسألة الكرسي اختلف فيها أهل السنة إلى أقوال 3، والاختلاف وارد لكن الحق واحد. وهذا معنى قولهم إن الحق لا يتعدد. فالقول الأول وهو الأصح أن العرش موضع استواء الرحمن،
وأن الكرسي موضع قدمي الرحمن. وش الدليل؟ الدليل عليه 3 أدلة. الأول ما جاء عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه سئل عن الكرسي قال هو موضع القدمين، رواية موضع قدم الرحمن، وهذا موقوف على ابن عباس. هل له حكم الرفع ولا لا؟ وش رأيكم يا طلبة العلم؟ لا حكم. له ليه؟ اي لا، ما عندنا خبر آحاد. عندنا إذا ثبت خلاص، ودك آحاد ودك متواتر. ايش تقول؟ نعم على ايش؟ له حكم الرفع لأنه من الغيبيات ولا يمكن أن يكون ذات نفس. يقول له حكم الرفع. ما شرط العلماء في الموقوف الذي له حكم الرفع؟ لهم فيه شرطان، حققتم واحدا ونعستم عن الثاني. الشرط الأول أن يكون الخبر مما لا مجال فيه للاجتهاد والرأي، وهذا حق. الشرط الثاني وشو؟ ألا يكون ناقل الخبر ممن أخذه عن بني إسرائيل. وابن عباس عرف أخذه عن بني إسرائيل، جالس وهب بن منبه وجالس كعب بن ماتع الحميري كعب الأحبار. وش رأيكم؟ تخلف الشرط الثاني ولا ما تخلف؟ الدليل الثاني الذي يجعل هذا له حكم الرفع أن هذا ثبت أيضا من حديث أبي موسى الأشعري عبد الله بن قيس الأشعري اليماني موقوفا عليه قال الكرسي موضع القدمين، فعلم من ذلك أن هذا له حكم الرفع لأن أبا موسى لم يأخذ عن أهل الكتاب. وضحت يا أخواني؟ المسلك الثالث أن على هذا جماهير السلف، أن موضع القدمين هو الكرسي كالمرقاة، هكذا يعبر، كالمرقاة إلى العرش. القول الثاني أن الكرسي هو العرش نفسه، هذا قول قيل به من بعض السلف رحمهم الله. القول الثالث أن الكرسي هو العلم، ويكون معنى قوله جل وعلا وسع كرسيه السماوات والأرض أي وسع علمه، قال به بعض السلف في تفاسيرهم. والقول الصحيح ما عليه جمهورهم ومحققوهم أن الكرسي موضع القدمين كالمرقاة إلى العرش. ولهذا قلنا إنها مسألة اجتهادية لا تحتمل ما يحتمله المسائل التي يخالف فيها أهل البدع من تبديع وإحداث، وإنما هي مسائل في اجتهاد في فهم الأدلة، وإن كانت متعلقة بالعقيدة. نعم، أصول العقيدة متفق عليها مجمع عليها إجماعا لا يحل خلافه، لكن مثل هذه المسائل الثلاث تذكر على أنه يحصل فيها مناط الاجتهاد على ما بينه الله عز وجل في كتابه، أي وما جاء في سنة نبيه صلى الله عليه وسلم. من يحتاج إلى الآخر؟ هل يحتاج الله إلى العرش أو يحتاج العرش إلى الله؟ الله مستغني عن العرش وما دونه. ليش قال وما دونه؟ لأن العرش أعظم المخلوقات، ولهذا خصه الله بالاستواء عليه، وهو كما سمعتم في الحديث في نسبة المخلوقات إليه. ومن أدلة علو الله جل وعلا ما جاء في أن الله كتب كتابا فهو عنده على العرش. إثبات العندية للكتاب على العرش يدل على علوه. وفيه أن الرحم معلقة تحت العرش لها أنين، فيقول جل وعلا ألا ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك، وهكذا.
فالعرش وما دونه محتاجون إلى الله، والله الغني عنهم، لأن الله من أسمائه الغني، ومن معانيه استغناؤه عن كل خلقه وعن كل ما سواه سبحانه لا إله إلا هو. محيط بكل شيء، المحيط بكل شيء ربي، وكذلك عرشه محيط بكل شيء، تحته مخلوقات الله، وفوقه ربي جل وعلا. وأدلة العلو والفوقية تكاثرت في الكتاب والسنة، حتى ذكر العلماء أنها نحو من 6000 دليل، في القرآن وحده 1000 دليل، واعتنى العلماء بها لوجود المخالفين في علو الله، الذي هو من جلائل مسائل الصفات التي وقع فيها الانحراف. ولو سألتك ما هي مسائل الصفات الكبار التي وقع فيها الخلاف وتبعه إلى غيرها، هي 4 مسائل، من يعرفها؟ اللي يعرف يعطينا يمناه. سم. والكلام والرؤية والعلو. هذه المسائل ال4 هي التي وقع فيها النزاع واستجر إلى توابعها من صفات الله العليا. أولها كلام الله، ثم رؤيته، وعلوه واستواؤه. النزول تابع للعلو لأنه من أدلة العلو، ومن حفاوة العلماء بأدلة العلو ألفوا فيها المصنفات. فالعرش لابن أبي شيبة هو في علو الله، واجتماع الجيوش الإسلامية على غزو المعطلة والجهمية لابن القيم في علو الله، وكتاب العلو للعلي الغفار للذهبي في علو الله. ابن القيم في نونيته ذكر مضامين 4 كتب من كتبه، من يعرفها؟ ما عندكم جوائز يا الربع؟ هذا وقت الجوائز. نونية حكم المحبة ثابت الأركان، ما للصدود بفصل ذاك منك يدان، أن وقاضي الحسن نفذ حكمها، فلذا أقر بذلك الخصمان، وأتت شهود الوصل تشهد أنه حق جرى في مجلس الإحسان، إلى قوله إن كنت كاذبة الذي حدثتني، فعليك إثم الكاذب الفتان. جهل بن صفوان وشيعته الأولى جحدوا صفات الواحد الديان، ولأجل ذا ضحى بجعد خالد القسري يوم ذبائح القربان، إذ قال إبراهيم ليس خليله، كلا ولا موسى الكليم الداني، شكر الضحية كل صاحب سنة، لله درك من أخي قربان. الشافية في اعتقاد الفرقة الناجية لخص مضامين 4 من كتبه. أولها اجتماع الجيوش الإسلامية، أولها الصواعق المرسلة على غزو الجهمية والمعطلة، وهذا الكتاب لم يوجد إلا نصفه لابن القيم، النصف الثاني لم يعثر عليه بعد، وإنما احتفى العلماء بتلخيص تلميذه العلامة الموصلي له. الكتاب الثاني اجتماع الجيوش الإسلامية، ولخص مضمونه ابن القيم في نونيته في نحو 190 بيتا، نوعها بتنويع بديع في ذكر أنواع أدلة علو الله، فعددها إلى 21 نوعا، هذا وحاديها، هذا وثانيها، هذا وثالثها، هذا وعشرونها، هذا وحادي عشرينها، هذا وحادي عشرينها. كتاب الثالث من كتب ابن القيم شرح الأسماء الحسنى. شكرا يا ولدي. شو اسمك؟ ريان بن محمد. ونعم أبو محمد، كفو ولدي. وش عندنا نقول ريان بن محمد. وش نقول؟ الكتاب الثالث الذي لخصه ابن القيم
بالنونية شرحه للأسماء الحسنى الذي لم يوجد بعد، لا أعرفه مخطوطا ولا مطبوعا. لخص في النونية نحو من 160 بيتا في شرح الأسماء الحسنى، وهو الجزء الذي استله شيخ مشايخنا الشيخ ابن سعدي فشرحه، شرح الأسماء الحسنى من الكافية الشافية في مجلد لطيف. الكتاب الرابع الذي ذكر مضامينه في النونية وشو؟ ما هو؟ هو حاديكم حادي الأرواح إلى بلاد الأفراح، رحمه الله. فالمقصود أن علو الله من صفاته الذاتية، واستواؤه على عرشه من صفاته الفعلية. قال وهو وفوقه وقد أعجز عن الإحاطة خلقه. أعجز خلقه أن يحيطوا به، لا بل أعجز خلقه عن أن يحيطوا بعرشه. فإذا كانت النسبة للسماوات السبع ومن فيهن مع الكرسي المشتمل عليها نسبة هذا إلى عرش الرحمن كحلقة من حديد ألقيت في فلاة. تخيل هذه الحلقة ألقيتها في الدهنة، ولا في الرملة تسمى الربع الخالي، ولا في عالج النفود الكبرى، وش النسبة؟ لا شيء، لا شيء. وهذه كما قال الخضر لموسى عليهما السلام وهما على شط البحر، وجاء الطير فنقر بمنقاره في البحر. التفت الخضر إلى موسى قال يا موسى عندك علم ليس عندي، وآتاني الله علما ليس عندك، وما علمي وعلمك في علم الله إلا كما نقر هذا الطائر في البحر. وش النسبة؟ لا شيء. ولهذا قال لكم الطحاوي في أول متن لا تبلغه الأوهام ولا تدركه الأفهام، تنقطع دون خلقه فكيف به سبحانه وتعالى. ثم قال ونقول إن الله اتخذ إبراهيم خليلا وكلم الله موسى تكليما. وش معنى نقول؟ نعتقد ونؤمن، لأن أول الاعتقاد نقول في توحيد الله معتقدين بتوفيق الله إن الله واحد لا شريك له، ونقول إن الله اتخذ إبراهيم خليلا. منين جاب هالقول؟ لأنه دل عليه صريح القرآن واتخذ الله إبراهيم خليلا. ما الخلة؟ أعلى درجات المحبة، وقد تفنن العلماء في ذكر المحبة، ومن أحسن ما رأيت تفننا في ذكرها من حيث اللغة ودلائل الشرع وتعلق الأرواح بها ابن القيم في مدارج السالكين في شرح منازل السائرين في بيان مراتب إياك نعبد وإياك نستعين. فذكر المحبة 10 مراتب، أعلاها الخلة، أعلاها درجة الخلة. ولهذا في الخلة لا يحتمل إلا قلبا واحد، إلا خليلا واحدا، ما يحتمل تعدده. وقد ثبتت الخلة لاثنين من كمل عباد الله ورسله، وهما إبراهيم والخليل. قال جل وعلا واتخذ الله إبراهيم خليلا. وبالخلة وقع الامتحان عليه في ابنه إسماعيل لما رأى في المنام أنه يذبحه، لئلا يكون في قلب الخليل سوى ربه جل وعلا، لا يزاحمه لا ولد ولا زوجة ولا تلد. فامتثل إبراهيم وامتثل ابنه. والشيطان حاول أن يثني إبراهيم ليعصي ربه فيردى، ولكنه ثبت وصبر فنال بصبره وثباته هذه المرتبة العلى. وهكذا الصبر يا أخواني، الصبر تنال به أجورا عظيمة من ربي جل وعلا إذا كان لله. وكم في الصبر من منن عظيمة، كم في هذه المحن إذا صبرت عليها من المنن. ولا بد لك من الصبر، طعت أو لم تطع. إن لم تطع رجعت بالملامة
على نفسك وعلى دينك وعلى عقيدتك. واتخذ الله أيضا نبينا خليلا، فإنه جاء في الصحيحين، وهو الذي يريده العلماء في مناقب الصديق، أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب الناس فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: إني أبرأ إلى كل خليل من خلته، فإن الله اتخذني خليلا كما اتخذ إبراهيم خليلا، ولو كنت متخذا من أهل الأرض خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا، ولكن أخوة الإسلام ومودته. اللهم صل وسلم عليه. فالخلة ثبتت لاثنين هم أكمل عباد الله، وهما محمد وإبراهيم عليهم الصلاة والسلام، وهما أفضل أنبياء الله. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض تفضيلا من غير ازدراء وتحقير وعصبية وحمية وإسفاف للفاضل على المفضول. وكلم الله موسى تكليما، كلم بالفعل الثلاثي الرباعي المضاعف، كلمه مرة بعد مرة. تكليما مفعول مطلق تأكيد لهذا الفعل. ولهذا موسى ثبت له أنواع الكلام، ما هما؟ النداء وهو الكلام بصوت عالي، والنجاء وهو الكلام بصوت منخفض. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. وكما أن موسى تميز بأنه كليم الرحمن، وتميز الخليل بأنه خليل الرحمن، اجتمعت هاتان الخلتان الخصيصتان في نبينا عليه الصلاة والسلام، فهو كليم الرحمن كلمه ربي. متى كلمه؟ لما عرج به بغير واسطة واتخذه خليلا. والذين كلمهم الله من أنبيائه ثلاثة: آدم، وقد سئل عنه النبي عليه الصلاة والسلام فقال: آدم نبي مكلم. وموسى، وهذا في صريح القرآن، ونبيكم محمد صلى الله عليه وسلم، فهو كليم الرحمن أيضا. طيب، لماذا نص الطحاوي على هاتين الصفتين الخلة والكلام؟ ما ذكر الاستواء، ما ذكر النزول، ما ذكر أن يضع كنفه على عبده. لماذا ذكر هاتين الصفتين؟ لثلاث أمور. الأول، لورودهما صراحة وتصريحا في القرآن وفي السنة. ثانيا، لعظيم النزاع فيهما من أهل الأهواء والبدع. ثالثا، لأنها فارقة بين أهل السنة ومخالفيهم. ولهذا الجعد، من الجعد؟ ابن درهم، وهو مؤسس قالة التعطيل في المسلمين، أخذها عن جمع منهم بيان بن سمعان مدعي النبوة، ومن غباوته قال: إن الله بشر بي في القرآن بقوله: هذا بيان للناس وهدى. أنا بيان، ولكن السيف هو اللي عالجه ويطحن الحبة اللي في راسه، هو وغيره. بيان ابن سمعان ممن أخذ هذا. ترى الجعد أخذه عن بيان وعن غيره، عن المجوس، وعن صابئة حران، تفريقا وتمييزا عن صابئة مندى. صابئة حران هم أهل الهياكل الذين بعث فيهم الخليل إبراهيم. بيان ابن سمعان أخذها عن طالوت ابن أخت لبيد بن الأعصم اليهودي ساحر النبي صلى الله عليه وسلم، عن لبيد بن الأعصم. هذا إسناد التعطيل، اللهم لك الحمد. ظلمات بعضها فوق بعض.
الجعد بن درهم نفى أن يكون الله اتخذ إبراهيم خليلا وأن يكون كلم موسى تكليما، كما قال ابن القيم: ولأجل ذا ضحى بجعد خالد القسري يوم ذبائح القربان، إذ قال أي الجعد: إبراهيم ليس خليله، كلا ولا موسى الكليم الداني. قتله خالد بن عبد الله القسري والي العراق. وين قتله فيه؟ في واسط، لأنها كانت العاصمة قبل أن يبتني أبو جعفر المنصور بغداد سنة 140. خطبهم يوم عيد الأضحى سنة 123، قال: أيها الناس ضحوا تقبل الله ضحاياكم، فإني مضح بالجعد بن درهم. وقد جيء به مكبلا بالحديد في أسفل المنبر. وإني مضح بالجعد بن درهم فإنه زعم أن الله لم يتخذ إبراهيم خليلا ولم يكلم موسى تكليما، فنزل فقتله. ايش يقول ابن القيم؟ ولأجل ذا ضحى بجعد، لأجل التعطيل، ولأجل ذا ضحى بجعد خالد القسري يوم ذبائح القربان، إذ قال إبراهيم ليس خليله، كلا ولا موسى الكليم الداني، لأن الله أدناه نجيا. شكر الضحية كل صاحب سنة، لله درك من أخي قربان. شكروه على فعله لأنه انتصر لجناب ربه فيما له من الكمال في اتخاذ إبراهيم خليلا وتكليم موسى تكليما. كل صاحب سنة، اللي في خاطر الشيء نقص من اتباعه للسنة. ولهذا قالت المعتزلة وأذنابهم من المستشرقين ومن يسمون بالعقلانيين إن خالد بن عبد الله القسري ما قتل الجعد إلا لأمر سياسي محض، يريدون أن يموهوا ويضيعوا الأصول العقدية التي لهؤلاء، وإنما حكم عليه العلماء، حكموا على الجعد بالردة كما حكموا قبله على غيلان الدمشقي بردة في القدر، وقبلهم معبد بن خالد الجهني. شكر الضحية، ما ضحى بكبش، ضحى بالمرتد انتصارا لله وغيرة وحمية على جنابه سبحانه لا إله إلا هو. لله درك من أخي قربان. هذا القربان الذي هو أعظم من قرابين الأكل والشرب، إذا كان الانتصار لدين الله والقيام على الغيرة على جنابه من أهل الأمر، فإن السلطان ولي الأمر ينفذ حكم الله فيهم، وهي من أهم مهماته أن يقيم حدود الله في أرضه. نعم. ونؤمن بالملائكة والنبيين والكتب المنزلة على المرسلين. نعم. الآن أجمل بعد الإيمان بالله والمسائل المتعلقة به أركان الإيمان الأربعة. ونؤمن بالملائكة والنبيين. الملائكة ملائكة الله، والنبيين رسل الله، والكتب المنزلة على المرسلين، ونشهد بأنهم كانوا على الحق المبين. الإيمان بالملائكة دل عليه حديث جبريل، ودل عليه صريح القرآن في آية الإيمان في البقرة: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى. الآية. الإيمان بالملائكة يتضمن في مجمله 4 أصول. الأصل الأول التصديق بوجودهم. ليه قلنا بوجودهم؟ لأنه سيأتي من يدعي أنهم خيالات وأشباح. الأصل الثاني الإيمان بعظم خلقهم، فهم خلق عظيم في الهيئة وفي العدد وفي الخلقة. في الخلقة خلقوا من نور، وفي الهيئة
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاثة ورباع يزيد في الخلق ما يشاء. حتى إن جبريل كم له من جناح؟ 600 جناح. حمل قرى سدوم. كم هم قرى سدوم يا أخواني؟ 7 قرى، موضعها الآن موضع البحر الميت بين فلسطين وبين الأردن. حمل قرى سدوم 7 على طرف جناح واحد من أجنحته 600، حتى بلغ بها السماء ثم أكفأها فجعل عاليها سافلها، لعظيم جرمهم في شركهم بالله أولا وإتيانهم الفاحشة المنافية للفطر للرجال دون النساء ثانيا. ومن عظم خلقهم كثرة عددهم. أطت السماء وحق لها أن تئط ما فيها موضع 4 أصابع إلا وملك يصلي وملك يسبح وملك يسجد. ولما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم البيت المعمور قال إنه على وجاء الكعبة، لو سقط على الكعبة، يدخله كل يوم كم؟ 70,000 ملك لا يعودون مرة أخرى. ترى الملائكة منظمون، ما هم مثلنا حنا طقها والحقها. 70,000 ملك على الأصل الذي ذكرناه، العدد هنا غير مراد، وإنما يدخله ملائكة كثيرون لا يعودون مرة أخرى. الأصل الرابع صح؟ ثالث، ما شاء الله صدق. الأصل الثالث الإيمان بفضلهم ومكانتهم، فإن الله فضلهم وشرفهم فجعلهم عمار العالم العلوي في السماوات، بل تحت العرش، بل حملة العرش من الملائكة العظام، وعمار ما دون ذلك، وينزلون إلى الأرض بأمر الله. ممن ينزل ملك الأجنة وملك الرؤيا، ممن ينزل ملائكة الرحمة والعذاب أعوان ملك الموت، وملائكة الغيث أعوان ميكائيل، ملائكة سياحة سيارة الآن هم وراءكم ضاربين بأجنحتكم، ضاربين بأجنحتهم يحوفونكم بمجالس العلم، لأن العلم بالله هو حياتهم، كما أن التسبيح والتهليل والاستغفار هو هجيراهم وهو طعامهم وشرابهم. بل عباد مكرمون كرمهم الله كراما كاتبين. الأصل الرابع الإيمان بوظائفهم وأعمالهم، ووظائفهم وأعمالهم كثيرة، منها أنك أنت أيها المكلف معك 8 ملائكة، 4 في النهار و4 في الليل، زامين ورديتين يجتمعون في صلاة إيش؟ الفجر والعصر. هؤلاء 4 في النهار، واحد عن يمينك وعن يسارك، الآخر يعدان عليك الحسنات والسيئات، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وواحد أمامك وآخر خلفك يحفظونك، له معقبات من بين يديه يعني من أمامه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. هذا الإيمان بالملائكة في أصوله. أشهر الملائكة نوعان، نوع في مجموعهم وهم الملائكة المقربون، ومنهم حملة العرش، ومنهم جبريل، ومنهم الكتبة الذين ينقلون القدر العمري واليومي والحولي من القدر الشامل. النوع الثاني أشهرهم في أعيانهم 6، من يعرفهم؟ يعطينا يمناه لا عدمناه. أبي رفع يد صملة، ما هو بحكة يد ولا حكة صدر. 1 2 3 4 تفضل 6، أبي 6 كلهم.
ما اسمهما؟ أحسنت. أشهر ملائكة الله 6، سيدهم جبرائيل، وإيل بمعنى الله، جبريل وجبرائيل وميكائيل مثل عبد الله وعبد الرحمن وأمثالها. وميكائيل ويقال ميكالا وهو الموكل بالقطر الذي به حياة الأبدان، جبريل موكل بالوحي الذي به حياة الأرواح. وإسرافيل هذا الملك العظيم ليس له وظيفة إلا وظيفة واحدة، وش هي؟ النفخ في الصور، مذ خلقه الله جل وعلا، وعين على العرش وعين على الصور والبوق العظيم، ينتظر متى يؤمر. من كان عدوا لله وملائكته وجبريل وميكالا فإن الله عدو للكافرين. الرابع ملك الموت، هكذا اسمه في وحي ربنا إلينا في ألف لام ميم تنزيل السجدة، قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم. وجاء في كتب بني إسرائيل تسميته بعزرائيل. الرابع ولا الخامس؟ الخامس مالك كبير خزنة جهنم، ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك قال إنكم ماكثون. أعوان مالك الكبار 19، وتحتهم أعوان كثيرون مشمولون في قول النبي صلى الله عليه وسلم يؤتى يوم القيامة بجهنم لها 70,000 زمام، مع كل زمام إيش؟ 70,000 ملك. سيما هؤلاء ملائكة غلاظ شداد، هم ملائكة العذاب. السادس رضوان كما جاء اسمه في السنة، وهو كبير خزنة الجنة. هؤلاء يقال لهم مشاهير الملائكة في أعيانهم وأسمائهم. نلخص لكم الموضوع. من المنحرفون في الملائكة؟ ترى يا أخواني في باب العقيدة ذكر المنحرفين مهم لتتميز طريق السلف الصالحين الصادقين. كما قال حذيفة عرفت الشر، كان الناس يسألون النبي عن الشر وكنت عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن أقع فيه. ولهذا في مسائل الاعتقاد من المهم بيان المنحرفين بعد بيان أصل الإيمان والاعتقاد، يتميز لك المذهب الحق من المذهب البدعي الباطل. المنحرفون في الملائكة طوائف. أولهم الفلاسفة، زعموا أن الملائكة خيالات وأشباح، أن النبي تحدثه ملائكة يتخيل ذلك فيخيل للناس ما تخيله. فعندهم إيش؟ أن الملائكة لا حقيقة لهم. ولهذا الفلاسفة ولا سيما الوجوديون منهم ينكرون حقيقة الملائكة وحقيقة الجن بدعوى أنها خيالات وأشباح. وهذه اللوثة استمرت من قديم في أدبيات تلك الأمم وقصصهم وأمثلتهم. الطائفة الثانية المنحرفة في الملائكة مشرك العرب. وش قالوا في الملائكة؟ زعموا أنهن بنات الله، حتى ما حطهم عيال، بنات. وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا، يعني بالبنات. الطائفة الثالثة المنحرفون في الملائكة اليهود، فهم عدو لمن؟ لجبريل، ذلك عدو اليهود من الملائكة كما قاله عبد الله بن سلام. وفيها آية البقرة من كان عدوا لله وملائكته وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين، سماهم كافرين بعداوتهم للملائكة. والشياطين تعادي الملائكة، والمؤمنون إيش؟ يحبون ويولون الملائكة. طيب، طائفة الخامسة من الأولى والثانية والثالثة؟ اليهود. طائفة الرابعة النصارى، انحرفوا في الملائكة لما زعموا أن عيسى أن جبريل روح القدس أنه إله باسم الأب والابن والروح القدس، لأنها عندهم شعار الصليب.
هذا انحراف في الملائكة، هذا انحراف في الملائكة. طائفة الخامسة منحرفون في الملائكة الروافض، وهم متفاوتون في انحرافهم. فغاليتهم زعموا أن جبريل خان الأمانة، بدل أن ينزلها على علي راح وداها إلى محمد. هذه ما هي برسالة، هذه لعبة بزران، اللهم لك الحمد. لكن هذا الخبث والفساد إذا بلغ في العقيدة وفي القلوب يردي بصاحبه مرديات. طائفة منهم يقال لهم الغرابية، قالوا لا، إبليس ما خان، إبليس أخطأ، فإنه أنزلها على محمد ولم ينزلها علي لأن محمدا يشبه عليا شبه الغراب بالغراب. ها؟ وأنا وش قلت؟ أعوذ بالله من إبليس. نعم، عند الغرابية أن جبريل أخطأ، بدل أن ينزل الرسالة على علي أنزلها على محمد لأن محمدا يشبه عليا شبه الغراب بالغراب. الحين لا شفت الغربان تفرقون بينها؟ لا، فسموا بالغرابية، وهي من غلاة الروافض. عامة الروافض يعتقدون أن جبريل مقصر، ولهذا عندهم يضربون على أفخاذهم في فراغهم من الصلاة، وعند سراتهم يعتقدون بهذا الضرب خيانة جبريل للأمانة. الطائفة السابعة، السادسة، السابعة، اختلف العلماء فين نرجح؟ السادسة، يلا هذا زادوا عليك، عد السبعة يا ولدي، عدهم: فلاسفة، مشرك العرب، اليهود، النصارى، الروافض. غرابية من الروافض. زال الإشكال الآن، ائتلفت المذاهب. نعم. الطائفة السادسة ممن انحرف في الملائكة بعض عقلاني المسلمين، وأولهم المعتزلة، يدعون العقل، فحصل لهم انحرافات في الملائكة في بعض تفاصيل أمورهم، كما حصل للروافض في جبريل هم حصل لهم في هؤلاء الملائكة. ومن المسائل التي تذكر وهي ليست من العمد وإنما من فضولها مسألة التفضيل بين صالح البشر والملائكة، والأقوال فيها ثلاثة، وهي مسألة اجتهادية. قيل إن صالح البشر أفضل بالإطلاق، وقيل إن الملائكة أفضل بالإطلاق، والقول الأرجح أن صالح البشر أفضل باعتبار النهايات والكمالات، والملائكة أفضل باعتبار البدايات. هذا الإيمان بالملائكة. الإيمان بالنبيين كذلك يتضمن 4 أمور. الأول الإيمان بأنهم مرسلون من عند الله حقا، أن الله الذي بعثهم ونبأهم وأرسلهم، والعادة إذا أطلق النبي دخل فيه الرسول، فإذا ذكر جميعا صار لهذا معنى وهذا معنى، كما يقال في الإسلام والإيمان والنبي والرسول والبر والتقوى والفسوق والعصيان والفقير والمسكين والتوبة والاستغفار في نحو 10 ألفاظ. الثاني أن نؤمن بمن سمى الله بأعيانهم، وأن لله أنبياء ورسل غيرهم لا نعلم أعيانهم نؤمن بهم إجمالا، ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك، كلم الله موسى تكليما. الثالث أن نؤمن أنهم بلغوا البلاغ المبين، ما قصروا، ولا يلزم من بلاغهم البلاغ المبين أن يؤمن بهم الناس، فإن من الأنبياء من لم يؤمن به أحد، ومنهم من آمن به رجل ورجلان ورهط ورهيط. الإيمان بأن محمدا صلى الله عليه وسلم
هو خاتمهم والمهيمن على ما جاءوا به، وقد أخذ عليهم الميثاق أن يؤمنوا به ويتبعوه صلى الله عليهم جميعا وسلم. ولهذا أهل الإيمان يؤمنون بالكتاب كله وبالأنبياء كلهم. والإيمان بالأنبياء كلهم والكتب كلها أصلان عظيمان من أصول الإيمان بالله. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. الإيمان بمن سمى الله من هؤلاء. جاء في القرآن ذكر كم اسم نبي؟ جاء ذكر 25 اسم 25 نبيا ورسولا. في موضع واحد في الأنعام ذكر 18 نبيا ورسولا، في قول الله جل وعلا وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل، إلى قول الله جل وعلا في نهاية السياق أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده، إلى قوله ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. 18 نبي ورسول جاء ذكرهم في موضع واحد. 7 تفرقوا في القرآن: محمد صلى الله عليه وسلم وصالح وشعيب وهود وآدم، لا يوسف مذكور مع 18، وذو الكفل موسى مذكور معهم، الياس مذكور واليسع مذكور معهم، لكن السبع الذين يتفرق ذكرهم في القرآن: آدم ومحمد وصالح وهود وشعيب وصالح وهود وصالح وذو الكفل، ذكرنا هودا. جاءت السنة بذكر 5 في أعيانهم. شيث نبي بين من ومن؟ بين آدم ونوح، فإن الصحيح أن إدريس كان بعد نوح خلافا لما عليه بنو إسرائيل، هذا مما رجحه شيخنا الشيخ ابن باز رحمه الله. الثاني ممن جاء ذكره في السنة الخضر. الثالث بنيامين أخو يوسف. الرابع يوشع بن نون وهو فتى موسى. الخامس دانيال نبي من أنبياء بني إسرائيل، هو الذي تعظمه من؟ صابئة مندى في سواد العراق وجنوبه. كم ذولا؟ 30. 5 في السنة و25 في القرآن. هم مشمولون في قول الله جل وعلا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسل لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. مسألة ألفت الانتباه إليها تتعلق بالإيمان بالرسل، وهي أنه ما من أمة من الأمم إلا وبعث الله فيهم رسولا، لأن الله جعل الرسل مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل، فهم قطع للمعذرة. تمركم أمم عظيمة لا نعلم عين واسم رسولها، هل معناها أنهم ما أرسل لهم رسول؟ لا، لأن الله يقول وإن من أمة إلا خلا فيها نذير، أي لا أمة إلا خلا فيها نذير. ويقول جل وعلا وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. طيب الصين الأمة العظيمة، نعم فيهم رسول ولا نعلم اسمه. الفرس أمة كبيرة كذلك، وإن كان من تأمل في تاريخهم في كونفوشيوس تعاليمه قريبة من تعاليم الأنبياء، كما يقال في الفرس في إزرادشت تعاليمه قريبة من تعاليم الرسل، لكن لا نقطع لأن الله لم يقص علينا أعيانهم، لكن نقطع بأنه ما من أمة
إلا فيها نذير. يترتب عليها مسألة أخرى مهمة لكم، وهي مسألة من لم تبلغه دعوة نبي، مثل من أهل الفترات الذين بين الرسل، ومثل من هم في مجاهيل الدنيا وجهاتها البعيدة وغاباتها السحيقة. وش حكمهم؟ ما قامت عليهم الحجج الرسالية من الله. هؤلاء أصح الأقوال فيهم أنهم يمتحنون يوم القيامة. دخل فيهم أولاد المشركين الذين لم يبلغوا الحلم، دخل فيهم مجانين الكفار الذين لم يتكلفوا. وهؤلاء بسط الكلام عليهم ابن القيم في آخر كتابه إيش؟ طريق الهجرتين، في آخر مبحث منه سماه طبقات المكلفين، وذكر فيهم 10 أقوال رجح أنهم يمتحنون يوم القيامة امتحانا خاصا. مسألة ثالثة وأختم بها في هذا البحث: هل الجن فيهم رسل ولا ما فيهم رسل؟ وهل يكون من الأناث أنبياء ولا ما يكون أنبياء؟ هي لما ذكرت في القرآن أشار إليها العلماء بحثا. أما ليس منهم إلا نذر يبلغون رسالات الرسل، إلا ما خالف فيه مكحول الدمشقي فإنه جعل في الأنبياء رسل. وظاهر القرآن وظواهر الأدلة أن منهم نذر. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين، أي مبلغين دعوة نبينا. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى. واستدل مكحول بقول الله جل وعلا: يا معشر الإنس والجن ألم يأتكم رسل منكم. يقول: ألم يقل الله جل وعلا في أم من؟ موسى. إيش؟ وأوحينا. نقول وحيه لأم موسى إلهام، كما قال جل وعلا: وأوحى ربك إلى النحل. هل نقول النحل مرسلة؟ لا، ألهمها ربي ودلها، لا أن هذا الوحي وحي بعث وإرسال. وضحت يا أخواني؟ نعم. والكتب المنحرفون في الإيمان بالرسل طوائف. أولهم المشركون الذين كذبوا بعثات الأنبياء، وثانيهم من آمنوا ببعض النبيين وكفروا ببعض، وأشهرهم اليهود كفروا بمن؟ بنبوة عيسى ونبوة زكريا ويحيى اكتفاء بنبوة موسى. النصارى كفرت بنبوة محمد صلى الله عليه وسلم. أهل الإيمان صدقوا بجميع الأنبياء، ولهذا قال عليه الصلاة والسلام لما قدم المدينة فوجد اليهود يصومون يوم العاشر، ما وجدهم إلا بعد قدومه بكم؟ بنحو 11 شهرا. قال: أي يوم هذا؟ قالوا: هذا يوم فضيل نجى الله فيه موسى وقومه وأهلك فيه فرعون وملأه، فصامه موسى شكرا لله ونحن نصومه كذلك. قال: أنا أولى بموسى منكم. فصامه وأمر الناس بصيامه أشهرا، ثم نزل فرض رمضان فخفف صيام عاشوراء إلى الاستحباب. إبراهيم كل ينتحله، اليهود ينتحلونه ينتسبون إليه، والنصارى كذلك. أكذبهم ربي: ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن حنيفا مسلما وما كان من المشركين. ولهذا أولى الناس بإبراهيم من؟ نبينا والذين اتبعوه والذين آمنوا، وهذا النبي. طائفة ثالثة انحرفت في الرسل من جعلوا الأئمة المعصومين أفضل من الرسل المرسلين، وهم طوائف الروافض على اختلافهم.
الطائفة الرابعة انحرفوا في الرسل من جعلوا الولي أعظم رتبة من النبي، وهذا عند المتصوفة، حتى قال قائلهم: مقام النبوة في برزخ فويق الرسول ودون الولي. فجعلوا النبي أفضل من الرسول، مع أن الرسل أخص من الأنبياء كما يأتي. طائفة خامسة انحرفوا في النبي من قبلوا منه ما يشتهون وردوا ما لا يشتهون، ودخل في عباءة هذه الطائفة أهل الضلال جملة. من رد شيئا مما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم بغير اجتهاد صحيح دخل فيهم، وقدح في تصديقه رسول الله وإيمانه به. طيب، وش المسألة اللي ذكرت لكم إياها؟ مسألة الفرق بين النبي والرسول متصلة بالأنبياء، وهذه مسألة وقع فيها خلاف، ذكر شيخ الإسلام في كتابه النبوات فيها 10 أقوال. ما الفرق بين النبي والرسول؟ أولا، ما الدليل على الفرق بينهما؟ دليل استنباطي من ظواهر الأدلة. فمن القرآن قول الله جل وعلا: وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته. فلما فرق بينهما دل على الفرق. وفي السنة ما روى ابن حبان في صحيحه إن كان فيه ضعف، حديث أبي ذر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الأنبياء 124,000 والرسل 310. فما الفرق بين النبي والرسول؟ بس لا خذ ذا. فما الفرق بين النبي والرسول؟ أصح الفروق بينها أن الرسول من أرسل إلى قوم مخالفين، سواء بشريعة جديدة كنوح وإبراهيم ومحمد، أو بشريعة من قبلهم كيوسف ويعقوب وإسماعيل وإسحاق. وإذا بعث إلى مخالفين من باب أولى يبعث إلى من؟ إلى مؤمنين. والنبي من هو؟ من بعث إلى مؤمنين، سواء بشريعة جديدة كآدم أو بشريعة من قبله كيحيى وزكريا وذو الكفل واليسع، فإنه بشريعة موسى. إذا ما الفرق بينهما؟ من بعث إلى مؤمنين ومخالفين هذا رسول، ومن بعث إلى مؤمنين فقط هذا نبي. ولهذا جاء فيه حديث عبد الله بن عمر يروى مرفوعا وموقوفا: العلماء في أمتي كالأنبياء في بني إسرائيل، يعني كثرة. إذا وش وظيفة الأنبياء؟ يجددون هذه البعثة للمؤمنين، كدور العلماء في أمة محمد عليه الصلاة والسلام، يجددون دينه ويبعثونه ويأمر الناس به في هذه الملة. وسبق أن من الإيمان بالأنبياء أنهم بلغوا البلاغ المبين ما قصروا، لقول الله جل وعلا: فهل على الرسول إلا البلاغ المبين، أي البين الواضح الذين ما قصروا فيه. وأقدح ما يقدح في هذا من يبتدع البدع ويحدثها، فإنه يؤذن بأن النبي ما بلغ البلاغ المبين حتى احتاج إلى أن يكمل دين الله بهذه المحدثات، فاستدرك وتعقب نبي الله بما أحدث من البدع والمحدثات. بل كذب ربي الذي قال: إن الدين قد كمل، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. من أحدث بدعة مستحسنا لها يستدرك على ربي ويتعقبه جل وعلا. لو لم يأتي من شناعة وفظاعة البدعة إلا هذا لكفى. أن البدعة أيا كانت عقدية أو قولية أو فعلية أنها تعقب واستدراك على من؟ على نبينا وعلى ربنا جل وعلا، وحسبكم بذلك فظاعة وسوءا ونقصا. نعم. ونسمي أهل قبلتنا مسلمين مؤمنين ما داموا بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم معترفين،
وله بكل ما قال وأخبر مصدقين. الله أكبر. هذه المسائل وما يأتي بعدها مهم، وازدادت أهميته في هذه الأزمان لما رفعت البدع والعواطف المندفعة برؤوسها فتجاوزت أحكام الشرع وأدلته وحدوده. نسمي أهل قبلتنا مسلمين ما دام أنهم بما جاء به النبي أو ما جاء به الدين مقرين، أي لم يخالفوا. هنا جاء مصطلح أهل القبلة، ماذا يقابله؟ أهل الكفر. كما أن مصطلح أهل السلم يقابله أهل الحرب. هذه معاني كلية مهمة في تصور المسلم وطالب العلم بالذات لها. أهل القبلة من استقبل القبلة يصلي، إذن الصلاة هي الفارق وهي الفاصلة بين من ومن؟ بين المسلمين والمشركين. العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر. بين الرجل وبين الكفر والشرك ترك الصلاة. حديثان صحيحان، حديث جابر أخرجه مسلم في الصحيح، وحديث بريدة أخرجه أهل السنن. طيب، وأخذ هذا المصطلح من قوله صلى الله عليه وسلم كما في الصحيح: من استقبل قبلتنا وأكل ذبيحتنا فهو المسلم، له ما لنا وعليه ما علينا. فأهل القبلة هم مجموع أهل الإسلام، وإن كانوا فيهم بدع ومخالفات ما لم تخرجهم عن دين الله، ما داموا بما جاء به النبي مقرين، أي لم يرتدوا. فإن ارتدوا انتقلوا من كونهم أهل قبلة إلى أهل ردة وأهل كفر. والكفر بالمناسبة ينقسم إلى قسمين: كفر أصلي كسائر الملل الكافرة، وكفر ناشئ عن الردة. عن ماذا؟ عن الردة عن دين الإسلام. والكفار الكفر الأصلي من حيث الحرب والسلم ينقسمون 4 أقسام. أولهم الكافر الذمي، وهو من أخذت منه الجزية، كان من أهل الكتاب أو من غيرهم، لأن الجزية الصحيح أنها من اختيار ولي الأمر إن رأى أخذها وإن رأى لا يأخذها. فإن عيسى إذا نزل في آخر الزمان يكون عاملا بشريعتنا، لا يقبل جزية، يضعها يبطلها، فلا يقبل إلا إسلام أو مجاهدة، ويكسر الصليب الذي تعظمه النصارى، وهم متفقون على الصليب لكن مختلفون في أشكاله تبعا لمذاهبهم وفرقهم، ويقتل الخنزير. طيب، هذا الذمي يعصم في دمه وماله إذا أعطى الجزية عن يد وهو صاغر. الثاني المعاهد، من أعطاه المسلمون عهدا ولا سيما ولي أمرهم. والعهد يتفاوت من زمان إلى زمان. في زماننا الفيز تراها عهود، الدبلوماسيون عهود معاهدون، قد جاء الوعيد الشديد في من قتل معاهدا. ففي حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما في البخاري: من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة. في مسند الإمام أحمد: من قتل معاهدا له عهد لم يرح رائحة الجنة، وإن ريحها لا يكون من مسيرة كذا وكذا، لأنه معصوم في دمه. النوع الثالث المستأمن، وهو نوع عهد، استأمن على نفسه على ماله، لاجئ سياسي لاجئ اقتصادي أيام الشيوعية. وفيه قول الله جل وعلا في أول براءة: وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. فإجارته هي تأمينه، ومنه عقد الجوار المشهور عند العرب الذي ما جاء ديننا إلا بتوثيقه وتأكيده. القسم الرابع كذا الكافر غير المحارب، امرأة في مطبخها، عامل في مزرعته، راهب في صومعته، عامل في مصنعه، موظف في مكتبه، لا يجوز أن يقتل ويسفك دمه. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين، هذه واحد، ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم، أي تعدلوا فيهم، إن الله يحب المقسطين.
إذا من الذي ليس له حرمة؟ الكافر المحارب أو من له دالة على المسلمين في جس أو حرب أو رأي أو مشورة. المرأة لا تقتل إلا إذا كان لها رأي. الراهب لا يقتل إلا إذا كان له رأي معهم. كبير السن لا يجوز قتله إلا إذا كان له رأي، كدريد بن الصمة لما قال لمالك بن كعب: ما لي أسمع رغاء البعير ويعار الغنم وصياح الذراري، قال: أخرجت معهم أموالهم وأولادهم وذراريهم لئلا يفروا. وش قال له؟ قال: راعي غنم والله. وش يعرفك بالقتل؟ وهل يروي الفار على أحد؟ همه نفسه ينجو، حتى جعل الله جل وعلا غنائم ثقيف وحنين للمؤمنين 10,000 بعير، 30,000 من الغنم غير الذهب والفضة. السبي وحده 6,000 أمكنها الله عز وجل من رسوله والمؤمنين، معترفين وله بكل ما قال وأخبر، مصدقين. نسميهم أهل إيمان ما دام أنهم لم يظهروا ما يناقض إسلامهم، فهم من أهل الإيمان وأهل الإسلام. نعم. ولا نخوض في الله ولا نماري في الدين. نعم، لا نخوض في الله عز وجل، أي بغير ما جاءت به الأدلة. لا نخوض في الله بغير ما جاءت به الأدلة الشرعية، خصوصا فيما يتعلق بأسمائه وصفاته وذاته، وما يجب له ويجوز عليه ويمتنع عليه. لا نخوض في الله إلا بعلم، لا نخوض في الله بجهل. والخوض في الله جل وعلا سبب للهلاك، سبب للهلاك العظيم. ما الهلاك؟ أنه خاض في الله بغير علم، خاض فيه بغير علم وبغير دين. والجرأة على الله كبيرة من كبائر الذنوب، ومنها الجرأة على دينه. وفي آية المحرمات الجامعة لها، والشيء في الأعراف: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. هذا الجامع في الخوض في الله أن تقول عليه في ذاته، في أسمائه، في صفاته، في أفعاله، فيما يجب له، فيما يمتنع ويجوز عليه، في دينه وشرعه، ما ليس لك به علم. ولهذا اشتمل القول على الله بلا علم، اشتمل على ما دونه من الشرك والبغي والإثم، كلها قول على الله بلا علم. ولا نماري في دينه. الممارات هي المجادلة بالهوى والباطل، انتصارا للنفس واستكثارا من الشهرة والتبع والأتباع فيها. ومن الممارات في دين الله المعاندة والمكابرة في رد أحكام الله، يعاند ليرد أحكام الله جل وعلا التي لم يرتضيها ولم يقبلها، ويتحيل في امتثالها والبحث فيها عن المخارج. وإن أوتي لسانا عليما وجدالا عقيما لا ينفعه، لأن ربي يعلم نيته. نعم. ولا نجادل في القرآن ونعلم أنه كلام رب العالمين نزل به الروح الأمين فعلمه سيد المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم عليهم. ولا نجادل في القرآن، لأن الجدال في القرآن سبب لإيهانه وإضعافه وإبطاله. ولكن نعظم القرآن باتباعه. أولا أنه كلام ربي ليس بمخلوق. ثانيا أنه أنزله سيد الملائكة جبريل. ثالثا أنه المنزل علينا بواسطة جبريل على محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. وفيها آية الشعراء: نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين.
والجدال في القرآن جدال في إيهانه وإضعافه. والجدال جدالان: جدال في تنزيله، وجدال في تأويله. جدال في تنزيله كما انحرف فيه الجهمية والمعتزلة وجمهور المتكلمين وقبلهم الفلاسفة، لما نفوا أن يكون الله متكلما لا بالقرآن ولا بغيره، فجعلوا القرآن كغيره من المخلوقات منزلا، تعالى ربي عن ذلك. وجدال في تأويله، وهو المعترك الكبير بين أهل الإيمان، حراس كلام الله وصوغانه وحراس حديث النبي عليه الصلاة والسلام ونقاده، وبين مخالفيهم من سائر الطوائف والبدع الذين يحملون كلام الله على أهوائهم وعلى مذاهبهم الباطلة. والجدال في القرآن في إثباته وفي بيان حكمه ودليله دين وواجب. والمراء في القرآن له درجتان: مكروه يصل إلى التحريم لئلا يضرب كلام الله بعضه ببعض. فعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: أقبلت أنا وأخ لي وإذا مشيخة من الصحابة عند باب النبي صلى الله عليه وسلم، فقعدنا وراءهم حجرة وهم يتنازعون آيات في القدر. قال: فخرج عليهم النبي صلى الله عليه وسلم مغضبا كأنما فقئ في وجه حب الرمان، وأخذ من الحصباء وحصبهم رماهم بها، وقال: مهلا يا قوم، بهذا هلك من كان قبلكم، بضرب كلام الله بعضه ببعض. فلما نهاهم رضي الله عنهم انتهوا، ونهى غيرهم فلم ينتهوا بل استطالوا واستمالوا، وما زالوا في جدال في القرآن على مذاهبهم الباطلة، ويبقى بينها طريق رسول الله وفرقته ناجية من هذه الهلكات في الدنيا والآخرة. نعم. وكلام الله تعالى لا يساويه شيء من كلام المخلوقين. ليه؟ لماذا؟ نعم. ولا نقول بخلق. كلام الله لا يساويه شيء من كلام المخلوقين مهما كان، ولا نقول بخلقه كما قالته المعطلة، لأن كلام الله من الله صفة منه، وكلام المخلوقين من المخلوقين من صفتهم ونقصهم وعجزهم. فكما أن الله لا يشابه خلقه، كذلك صفاته لا تشابه صفات خلقه، ومنه كلامه. وتأملوها في كلام المخلوقين مهما أوتي من بلاغة وبيان، وربما أقام الإنسان على حيله واقفا طربا به، إذا سمعه مرة ثانية وثالثة مل وكل. كلام الله هل يخلق على كثرة الرد؟ هل يمل منه قارئه؟ لا، لأنه كلام الله. فليس شعرا كالشعر المنظوم، وليس متنا كالمتن المسجوع، وإنما هو كلام الله أعيا وأعجز الناس. وتحدى الله به 3 مستويات من التحدي: أولها قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا، أي معينا. تحداهم جميعا إنسا وجنا في أول الزمان وفي آخره. ثانيا عجزوا، فنزل التحدي في أوائل يهود إلى أن يأتوا بكم؟ ب10 سور من مثله مفتريات. عجزوا، فنزل التحدي إلى مستوى ثالث في سورة البقرة في أولها: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم، أي أولياءكم وشفعاءكم ومعظميكم من دون الله إن كنتم صادقين. عجزوا. انحرفت المعتزلة قالوا ما عجزوا لكن الله صرفهم. شوف كيف التحايل واللف والدوران، الله صرفهم عن ذلك. نقول لو صرفهم الله ما حاولوا. أما حاول مسيلمة الكذاب بقرآن: يا ضفدع نقي أو لا تنقين، نصفك في الماء ونصفك في الطين.
قالوا وشو هذا؟ قال هذا قرآن. قالوا اسكت بس، لا يسمونك العرب يفضحوننا. لعب على قوم، قال لا عندي قرآن ثاني. فرحوا، يمكن جاب شيء يستاهل أن يواجه به مضر وهو من ربيعة. قال الفيل ما الفيل وما أدراك ما الفيل له خرطوم طويل وذنب قصير. قالوا هذا قرآنك؟ فقالوا له تبا لك، آمنا بك نبي بلا قرآن، لا تفضحنا عند العرب. إذن حاولوا ما صبروا كما قالت المعتزلة. العاص بن وائل السهمي قال محمد جابكم أساطير وقصص، أروح للحيرة وأجيبها وأصير مثله. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. إذا لم يصرفوا كما قالت المعتزلة. ولا نقول بخلقه ولا نخالف جماعة المسلمين. ما معنى قول الماتن ولا نخالف جماعة المسلمين؟ ها يا قارئنا. لا نخرج عن الجماعة على الإمام. لا، ما بعد جت الإماتة تجي. ما معنى قوله ولا نخالف جماعة المسلمين؟ نعم أحسنت، ولا نخالف جماعة المسلمين أي ما أجمع عليه المسلمون. والإجماع هو المصدر الثالث من مصادر التشريع، وهو المصدر الثالث في مصادر تلقي العقيدة، لا رابع لها. فالعقيدة تتلقى من القرآن، هذا المصدر الأول، ومن السنة وهي المصدر الثاني، ومن الإجماع الذي يأثم مخالفه هذا المصدر الثالث. ومعلوم أن الإجماع الذي يأثم مخالفه لا بد أن يقوم على مستند. وش مستنده؟ دليل شرعي. من أمثلته في العقيدة إجماع المسلمين على أن الله جل وعلا له عينان كريمتان عظيمتان لائقتان به لا تشبهان أعين المخلوقين. إن بنى الإجماع على ماذا؟ على حديث أبي هريرة في وصف الدجال مخرج في الصحيحين. قال أبو هريرة رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث الطويل ألا وإني أنذركموه، ألا وإني أخبركم فيه خبرا لم يخبر به نبي قط أمته، ألا إنه أعور العين اليمنى كأن عينه عنبة طافئة وإن ربكم ليس بأعور. اللهم صل وسلم عليه. وفي التشريع مصادر الشريعة 4: كتاب وسنة وقياس صحيح وإجماع. في العقيدة لا، كتاب وسنة وإجماع فقط. والإجماع الذي يأثم مخالفه هو الإجماع القطعي. وفيها قول شيخ الإسلام في الواسطية من يذكرها منكم، قال والأصل الثالث الإجماع، وهو ما أجمع عليه الصحابة والتابعون وتابعوهم إذ بعدهم كثر الخلاف وانتشرت الأمة. وخرج به الإجماع الظني بأنواعه، سكوتيا كان لأنه قول الجماهير، أو إجماع محكي وهو له خلاف، فهذا لا يأثم مخالفه وإنما يستأنس به ويعتبر به قرينة قوية مع الأدلة الأخرى. هذا قوله ولا نخالف جماعة المسلمين. ونقف عند هذا الموضع، ونسأل الله عز وجل أن يمنحنا وإياكم الفقه في دينه ويرزقنا الثبات عليه، وأن يعيذنا وإياكم المسلمين من مضلات الفتن. واستحتاج الأمر إلى بسط لأنها أصول، والطحاوي رحمه الله يضغطها في مواقف ويبسط بعضها في مسائله في مواقف أخرى، والله أعلم. نفتح المجال للإخوان. نعم سم. نعم، يقول من فوض المعاني، كأن أخانا يشير إلى ما جاء في الأسماء والصفات أننا نفوض معناها. الذين فوضوا معناها هم المفوضة، وهم متقدمو الأشاعرة، وهو أحد مذهبيهم الشهير في أسماء الله وصفاته. ومن أشهرهم والد إمام الحرمين صاحب الرسالة النظامية. والتفويض طال حتى بعض الصفاتية ممن ليسوا أشاعرة،
ولهذا قال أبو الحسن الأشعري وأصحابه إن الاستواء فعل يفعله الله في العرش يسمى استواء. حقيقة هذا تفويض للمعنى، لا يعلم ما هو الاستواء. وقال إبراهيم اللقاني من متأخري الأشاعرة في نظمه الجوهرة، جوهرة التوحيد، قال: وكل نص أوهم التشبيه أوله أو فوض ورم تنزيها. فوض معنى قال الله أعلم به. ومن الغلط العظيم والغلط الشهير نسبة التفويض إلى مذهب السلف الصالحين. هذا جهل واستجهال، جهل بمذهب السلف واستجهال لطريقتهم. وإلا السلف لم يفوضوا المعاني. فقال مالك وشيخه ربيعة بن فروخ الرأي، ويروى عن أم سلمة: الاستواء معلوم والكيف غير معقول. في قول مالك والكيف مجهول. معلوم مش معناها؟ معلوم المعنى، معقول المعنى. وضحت يا أخواني؟ نعم. بعض الناس يلبس في كلمة ذكرها الموفق في أول اللمعة، ظنوها تفويضا، وهذه الكلمة نعم فيها إيهام ترجع إلى كلام العالم المحكم. وهذا منهج ترى لأهل السنة في العدل في الرجال وفي الأدلة. إذا مرك نص فيه اشتباه رده إلى النص المحكم. إذا مرك عن عالم كلام محتمل رده إلى الكلام المحكم من كلامه. أما صاحب الأهواء لا، طريقتهم يعتقدون الشر ثم يلوون الأعناق إليه، فيأتي بكلام العالم المجتهد قال يقصد كذا، يريد كذا، دخل في مراده وقصده. وهذه جرأة على دين الله وجرأة على عباد الله. جرأة على دين الله لا يعلم المقاصد إلا ربي، ولا يعلم النيات إلا ربي. وعلى عباد الله حتمت أنه أراد ما أشنته به وما سببته به وبدعته به. أما أهل العدل وأهل القسط اللي ما يجرمنهم شنآن قوم على ألا يعدلوا، يردون الكلام المجمل الحمال للأوجه إلى الكلام المحكم المفصل المبين. وهكذا ابن قدامة كلامه المفصل في مواضعه الأخرى يزيل هذا الذي يظن به الالتباس، مع أن من يفهم الكلام فهما دقيقا لا يفهمه كما زعموا بأنه تفويض. ومثله ما جاء عند ابن رجب أن السلف كانوا يقولون أمروها كما جاءت بلا كيف، بلا تفسير. تفسير أي بالكلام الكيفية، ما هو تفسير معنى المعنى، وإلا كان كلام الله ووحيه إلغازا وإيهاما ولم يكن هدى ولا بيانا. والله أعلم. نعم. ها؟ أي أنا ما أعرف أن النبي له أقارب من الجن. طيب، يقول أخونا النبي عليه الصلاة والسلام لم يجد معاناة من الجن كما وجدها من الإنس ولا سيما من قراباته. نقول نعم، ما جاء في الأدلة أن الجن جالسوه وناقشوه واستفادوا منه وآمنوا، وتفاصيل ما كان منه معهم مع الجن لن تستبل لنا من كل وجه. أشد ما علمنا من معاناته من قومه ومن أقرب الناس له ومن الإنس في مجموله، وهذه سنة الله. وربما أن منها أن أولئك أدركتهم نبوة الأنبياء قبلنا، وأنه لم يأتي إليه إلا من طلب الهداية منهم، لم يذهب إليهم يدعو، إنما اكتفى بالنذر الذين سمعوا منه فبلغوا من وراءهم دين الله. ولهذا يرد عليه هل جاهدهم عليه الصلاة والسلام كما جاهد الإنس؟ هل سافر إليهم كما فعل مع الإنس؟ لأن الجن للإنس في هذه الديانة وفي هذا التبليغ تبع، والله أعلم. نعم. نعم.
نعم. يقول أخونا في حديث عمران بن حسين رضي الله عنهما في 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب، هل العدد مراد؟ الظاهر والله أعلم والراجح أن العدد غير مراد، فهم 70,000 يراد بهم الكثرة، لأنه جاء في رواية في غير الصحيحين 70,000 ومع كل 1000 70,000، فدل على كثرتهم لا على حصرهم بال70,000 ما يزيدون فيه. وكما يدل عليه أيضا من وجه ثاني أن غالب الأدلة في ألفاظ العقود وفي 77 مضاعفات تدل على الكثرة، تدل على ماذا؟ التكثير والكثرة، والله أعلم والحمد لله رب العالمين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.